قول لي واش بصح كانت سماعات بيتس غاليه بزاف واخا هكاك الناس كاملين كانوا كيشراوها؟ شنو هو السر؟ بصح في 2010 كانت بعض موديلات بيتس كتوصل حتى 300 دولار، وهذا الثمن في ذاك الوقت كان غالي بزاف مقارنه مع اي سماعه اخرى. ولكن الناس ما كانتش كتشري غير الصوت، كانت كتشري الصوره والستايل، حيت مشاهير كبار كانوا ديما لابسينها، وهذا الشيء اللي خلاها تبان منتوج ديال الهاي، وبالتالي الطلب تزاد واخا الثمن كان غالي مزيان. ولكن علاش اصلا خرجت الفكره ديال بيتس؟ واش كان شي مشكل في السماعات قبل؟ بصح في ذاك الوقت السماعات اللي كانت كتجي مع اجهزه ايبود ديال ستيف جوبز كانت عيانه بزاف، الصوت ما كانش واضح. دكتور دري لاحظ هذا المشكل حيت هو منتج موسيقي وبغى الناس يسمعوا الموسيقى بجوده زوينه، ومن هنا تاسست بيتس باش تقدم تجربه صوت مختلفه وواعره. ولكن الجوده بوحدها ما يمكنش توصل لهاد الشهره كامله، كاينه شي حاجه اخرى مورا هاد النجاح كامل. بصح السر الكبير كان هو التسويق. بيتس ركزت على التصميم والالوان والحضور مع مشاهير كبار في الرياضه وحتى في الموسيقى وحتى في الاحداث الرياضيه العالميه. الرياضيين كانوا ديما كيلبسوها قدام الملايين، وهنا ولات بيتس ماشي غير سماعات ولكن علامه كتدل على الهيبه والقوه. وكيفاش شراتها شركه ابل؟ في 2014 ابل شرات بيتس ب3 ديال المليار ديال الدولار، وهاد الصفقه كانت من اكبر الصفقات ديالها. ابل ما شراتش غير السماعات ولكن حتى الخدمه الموسيقيه ديالهم بيتس ميوزيك. الهدف كان انها تدخل بقوه لعالم ستريمين وتنافس تطبيقات بحال سبوتيفاي. يعني الصفقه كانت استراتيجيه اكثر من مجرد شراء منتوج. الحاجه اللي حيرتني كيفاش مور داك النجاح كامل دابا ما بقيناش كنشوفوها. من بعد ما دخلت ابل تبدلات بزاف ديال الحوايج، بيتس ميوزيك ولات ابل ميوزيك، وابل ركزت اكثر على الخدمات ديالها، وفي نفس الوقت خرجت الايربودز سماعات اسهل في الاستخدام وبلا كابل ونجحت بزاف في السوق. وهنا بيتس ولات ماشي هي الاولويه والتسويق ديالها نقص مقارنه مع قبل. يعني نقدروا نقولوا ابل كانت هي السبب في اختفاء بيتس، ماشي اختفاء كامل ولكن ابل غيرت الاتجاه ديالها وركزت على الايربودز وخلات بيتس في المرتبه الثانيه. بيتس مازال كاينه ولكن ما بقاتش بنفس القوه والتاثير اللي كان عندها قبل من 2014، وبالتالي الشركه ما ماتش ولكن فقدت المكانه ديالها في السوق. شكرا بزاف. ولكن كيفاش كتعرف هادشي كامل؟ مرحبا الله ودي، عرفت هادشي كامل حيت داير ابوني ليوسف.